نرزي غورا يا رورا شباب سلح ملاك تغدي مسلم رايا فود نوفاتينو يقلي نرزي ملاك تقديم سلام هلا يعفون ذنوباتينو يرزقنا روحك سد نوبات تبوف الظيمة كنلي يبردني وتشورنا سافر يومنا وسوين تفكير يا صغير تتدوم تودا ورقبي لا سيدي المسير يا صغير تتدوم تودا قبيلة سيدي المسير يا قليل نرسي غبورة غرورة تسمعي تاكي يا الغورة كباب عينو سلح ملاك تقديم سلام ولا يعفون ذنوباتينو يقلي نرسي غورا يا الغورا كفى بينو سلح ملاك تقديم سلام يسوع المسيح هللويا ولا يعفون ذنوباتينو سردي وكنادي ملولا سيدا منك يوزن في الليل لي غنوراك تمجيها يا بابا رب عفوي لا غلالك مثلي سورة السيناء ذي الدنيا نادي تمصير بلا نقص اسمي كسنا أثو درتي وتبدلت ماضي يا قليل نرسي الغورة يا الغورة شباب عينو سلح ملاك كثير سلام ولا يعفون ذنوباتينو لكن من لدنني ماشي زمرتنا ماشي الجهدنا لما نصر الروح القدوس أنصوص الخبرنا الخير ذي ثمورثا ذي الجناس يغدي الزين هاليلويا امين ماسلا الارواح ندير الزمار نطلام هذا رقاقين خاطر إذ واكين غير المقصود نسيدي ربي غوري فالا نقيم كان ايمنا لما انا اني لي ذا l'église أراي سفتين جوست كان كان ça n'a rien à voir avec le message mais juste j'ai à cœur ساد قولوا كني جوست اون دينا كان الا كنكوني اني ليه ذويذ أراي فتين أراي سفتين أين تدير ذاكي غادي تيزوزو
طما دي سيدي ربي تحليلا سيدي ربي فغير سيدي ربي اثي نقل عند النظام ذيم كل ولايه ذيم كل كومون ذيم كل دائره ذيم كل تدار اديلي وذ ماكي المسيح ذي تذرين ذي ولايه اكل مالن ديه مرتكي انسان يشقري سيدي ربي فغارا هكا شغل نمت وحدنا كان شغل ذي منقور هكا ذي ليكليز هكا ليكليز تا منقور تاخي من ربي لما ناخذ ليكليز راه يفتين خاص ما الا يروح الجيل هكا الجيل نظن داكي يعني تسفتي عند النظام امين ودن تساولا كان نجي نتقوم ضيقه كي لما انا عند من عند غادي فتح ربي تبورت ديني المسيحيه لا امين والسنه كي قاعدان سرسوغ اسلم نضل نروح درجه بدرجه اسلم ذاكي يلا ذي ثفراتي فرانين يخفوا سته انوالي ذي فراتي فراني يخفوا سته تصدر ثم زواروث لما تصدر في ثلاثه نيت كيما كان غنج الامور يفسسن بوال سيدي ربي انزي ايماننا غير وين نكملن نبلا ما الا نعوذ البنين نعوذ الساس باش الموت غف نوتيخر نوفادي غف الشغال يموتن الايمان دي سيدي ربي وكذو سلمد غفين يانان اغضاصن ماشيون وغضاص ذاني غسلمد غفين يانان سروسوني فسن تغالين سيغر الميتين وكذو المحسبه تا نقاروث ذين راه نخدم بايلا يا مذ سيدي ربي ذين قلها راه خدمه ذوك السنه كي غتكمله ما الا يسغس فيا ربي ذي العمر نفذاد والسنه كي قاعده نخدم هضرات غاف امكارات جغ الامور نغ الشغل يموتن لي زوفر مورت الايمان دي سيدي ربي فديغد اسلمذ غاف يغضصن لا دوكترين دي باتر يلا وغضاص اذا ذو قمان ايلين ذو تفوث الايمان ثم نضي نثق في لظى المسيح سيدي كذا مسلكيك اتسمثض ثذرتي كذا زواروث وتكمل تذرتي ومي المسيحين وكذا غضاص ام زوارون الصنف والسين هضران غاف غضاص ذي الروح القدس في غدر كزا كانت فكا كان يوتنقيت سي اون ميزو بوان غفين يانان اغضاص ذي الروح القدس نادو سالكي قاعدان الروح القدس نغضاص ذي الروح القدس ذيني قلان ذو قوال ان سيدي ربي اغضاص ذي الروح القدس يبغاث سيدي ربي اذ يدير يلي يوند يلي ودقنا فهمتني بلي اغضاص ديال الروح القدس يبغى ربي يوراوس دي سيس اكن ملان ور يبغى هذا السم خلف غير ان الماذن مزورا وكذين الماذن لوقاثكي اكن ربي ثني كرم اكن ربي ثني يفقس روح القدس يبغى ليغليز نوسانين قرا اتسوغضس وتيذير الغاغضاس ذي الروح القدس تزمرت نسيدي ربي تاكيد الحاجه تمزوروث لما انا سيدي ربي تراجو يوكن كيني غادي لي توقنا على حسب نسلم ذكي هذه اللي غمنا ذا شو دي قارو اول سيدي ربي وفظل يوكن ذي الوقتيس ادي ديرا الواث نسيدي ربي نبلا شيكو دي تسارا كان لان وذي يدرنا غضاس دي روحو ثور جينارا لان وذي تيدرن دي كراني مكوانو تسارج وضرا غرسن لان كرا وذي صفرن لان وذي يزامن لان وذي الحان دغا موكرند مازم راه دينيغ الواث نسيدي ربي انشتكي ذي المزيان سيدي ربي تفوت يوكن نمسفا يوكن الدنيا كانت تفوت باللي ضربي غضصن إرجازن تلاوين ماشي ذي مذانن ما ظلن في الله نا ما لا سرسن يفسن نسن في الله أكيد الحاجة ثم زور نكون نزال تزاليت الإيمان تقيم دار غورك وكن يكشيني ضانيات كملت تزاليت وتفغوض أكيد يقال أول نسيد ربي سيرمث أسبيري أو دون أسبيري أدني جفذن سيرم الروح كي وكن أنا أكيد الحاجة ثم زور تنقيت بي فهمتني باللي غضاس يروح القدوس يمخلف انسل بيان نركز بيان اغضاص ديال الروح القدس يمخلف غافون الزدوغ من الروح القدس دي ثماذنا سيرابوين يمنن سي المسيح ذا مسلك ذا السيد عيسى الروح القدس ذا خليس إناس يجمعك إناس كتشيني يقوم لنسي المسيح ذا مسلكيك سيديك ساذ روح القدس ذيك خاص ما زالوا صواغ صدارهم بدأت فاهمة هكا سواس الكذا نبلشك الروح القدس ذيك يلا بيان غفاش تاكي فغير جوست هكا ادفكا سنة صدارين يوحنا 20 21 جون 20 21
يسوع المسيح يتكلت النظن ينايسن لهنينو أتيلين في اللون أكنو فافات إشقايي نكيني ذا نكون شقا تصدر في 22 يقراك ومن بعد يمسلاينا كيم يصوض في اللسن. ركزت مليح. يسد المسيح عارين المذن يناس لهنا ينو أتيلين في اللون أكني دي شقا وفات نكينا كون شقا ومن بعد ينكون سيدي ربي ومن بعد يمسلاينا كيم ذا شو خدم يصوض في اللسن مغلد كان ذا شو سنينا أطفث الروح القدس يفكا يزند الروح تفند الروح القدس اسكو توفق مية اسكو توفق إلى إجليز بيان يتكملي ناس تاكور دانا راه ما ياتي دينا كومام تصدر 23 نيكا ويدو ما تسمح بدنوبات اسني توسمح ويدو ما تطفم او اسنتي طف اسنتني طف سيدي ربي ما دروا ولا صدر تاكي 22 يصوض في اللسن يناسن أتفضل الروح القدس سورة فغنو حنو غالا القديش نرسو خفام زوارو تصدر 9 et puis je vous promets c'est une mise au point et puis هذا دياكينا acte 1 4 5 يمكن يقليد سن المسيح يناسنو تفا ذي ثران سيت مدينة يروشاليم لما نرجوث أين كني يقعاذ فافاثون ذاين سواسيون في الشرق نكيني إذن دينا أخاطر يوحنا يغضص سوامان لما نكون وين ذكرا وسان أتسواغ صم الروح أتسواغ صم أسقسينون كيني غسان أما يكتك تمزورتي صوضي ناس ناخذن اسكو ذا في ثنياف اسكو المسيح يتبلو فيه ربنا ذي الامريس هذه الصدمه على الفاظ ربنا ذي الامريس هذه زقد اول نغادي يساوج اول نكونين خاطر نخص الايمان نقول في مار الامور نزمر نساوج لما نسقسينون كينيم يوكن الى جليز تحرك فاون دنيا سنات تغمار مخالفن فايد ديك صوت فلاسن دانا دوالون بعد اورس خاطر لاند ديجا تواضسن ذكوامان ومن بعد يفكاسن الروح إنس أكان أي نشتكي ذيننا يوين كيني وكن أذركزا ذي الإيمانيين وغادر سلخفار باللي نكيني قلنا دا مسيحيين ساغ الروح القدس داخلينو لما أنا يزمر حال مازال صغار صغارة سزمرت نسيدي ربي قلنا ذا غضاس ذي الروح القدس أنكمل كنكا يجي فوا وس 5 أكيد نيفو سري باتيزي دو سانت اسبري ومن بعد نغالا القديش الرسول سين أرضا الضغان يقاك دوكات إنك الضغان كن ملان تشورن ذا الروح القدس فذانا هدران سوا شو السوثلاين ذي الروح على حساب بينيزن ديمود ومغلال سيدي ربي اسكو توفقي إلى إجليز اسكو توفقي إلى إجليز بلا جاك ذاكيني هاليلويا من وفقك امين باش كان نكس خاطر طاسي غدي قارن كي هنا كي غير الروح ساذ الروح نسيدي ربي تقول من نسي المسيح صومنوض توصل الكذن بلا شك لما لازم الحال وتاش ضرا اغضاص ديال الروح القدس ناخذ سانيكي قاعد نود شغل غرام اللي شارع على حسب بومذان دي ثيط بومذان ذيك مزاغينس ذوين تشوالين تشوثلاين ذي الروح ما يلا مازال وجرف ضرا ربي كي يغضصنك يغضصنا طاس ذاكي قال تيا هنوقف السيدي ربي زمرنا الروح القدس هاليلويا بريسك لا موتي بلوس هكاكا فغي غاديني ويد مازال اركرو اجري فاسن نونيت لا الا شيني غتخمضض المكارده كي غنزدو كيزدا الروح نسيدي ربي اكو ذانيك فغا سيدي ربي غتيديرض ستزمرتين ساكي فال ذكوامان واتسمسلاي السوثلاين ديال الروح الا فغاديني على الانجليز ورتقي مران دي توثلاين ديال الروح لما انا فاونديني تشبورت ايويني كانا الامور نظن ثكشي وين نظن ورزمير غير نكيني هاد تخدم ثكشين ربي ثكشي وين ديال الروح القدس من الروح القدس ما الا كيني وجرب غارة دينا بيان وجرب غارة ثزمرت من الروح القدس اغضاص ديال الروح القدس ادنوغال بيان سور اون فا كونتين ادنوغال بيان سور اشوالك دونك تاكيد لا ميز او بوان اسكو ليغليز تفهم تزالا طما هذا سيدي ربي وكان ويدي تنادين ادفن ويدي تنادين ادفن شحال كان لي حباس يدي تيلين ذا حباس الفهم النغ لما فاغا تقرفض الايمان إن سافافار بسلي غاساكي
سيدي ربي بغي نكيني غتغصد استزمرت من الروح القدس هكا ايوا كاين كدني اني لي ذي نيغان هكا اني لي ذي نيغان نبلا الشك لان الامور دي تافان شغل لا انا تزورت فكرتي داكي تزورت وكنا نسم خلاف غير الحاجه نظن اقلاق ادنا رسول الخبار نبلا ما الا نشنوت ما الا نقريت الا قاتني ذير نبلا تزمرت نروح سيدي ربي نبلا التشكال غفاني خدم ومغلال سيدي ربي ونزمير راه غنحرك كيما قال سيدي ربي يبغى يوكن مكل اركاز مكل ثمطوط المزيت يوم نيس اذي يدير اغضسكي ذي الروح القدس فوالا دونك دو غالا ثورا غار وين يعني الصنف والثلاثه بغضاس هضران دغا فغضاس ذو كوامان هضران دغا فغضاس ذي الروح القدس أغضاس صنف وأغضاس النظن ذا أغضاس قشو ذي ثمس لا ثاذ ونزميرا سي مسيحيين أنظما ذي الدوني ثكي ونزميرا سي مسيحيين أما كنا ندير ذي لهنا ذي سكود مازال غندير ذي القايكي نساد نفغور نفغرا ذي خصيمن بواذا ونطروحين النا ميكسر سيدي ربي روحي سفلاك هذا ويعقلي كيد ثغال تفغيضنا ثقيحظ سي القوم من سيدي ربي ثغال ذميس ديليس بيان سور هذا وكيكراه بيان سور هذا وذيار ذاك يستغليه بيان سور هذا وكيوي ذيك رب النار نجرب سي نورمال سي لا في نورمال وتزمير دارك شي قلان مسيحيين اتيدي رض ثوذرت لهنا بانك سكول ما إلا ستيتيك تبغيض أتيدي رض أكين يبغى سيدي ربي يقارد هو ليس اور تو سو كي فول فيفر بيوزمون جيزو كريست سورون بيرسيكوتي شكرا بويد تيديك فانا دي ديرن صصفا تزدي سلكمال نسن ذي يسوع المسيح ذا شاسن يضرون ذا شاسن يضرون أتوقهرن ومن بعد لا وقهرن يمانيو كي تيدي تشاويني يمانيو تنفسيتينو يلا وقهار بواذاون بيان سور إلا وقهار بهذا ذاكي ماشي ذي سوين هذا المقصود نسلم ذاكي ما فاكر ندرك زابلي وزمير دارا أو السارة ما زمر غادينيا لهنا والسارة لهنا ذي الدنيا ذاكي إلا التراذم يالينك أتسادي تسوينات ترونكيل لما نام هذا وسيدي ربي ديام ذي وكينك شيني أدا ديال ذي سويني وارد لما نيك ونشتكي يركلين ربي غادي ياوين اكو انت تيديرض ايوينك يلها نكشيني يحملن يحملن فافيكينوان شفو يتصدر ثاكي هكا اطاس اكسقساين لا مسلمذ لا نتكرات فلسفيين دي فيلوزوفي دون لو موند إذا سيتعرض انو كتفهمن ذا شو ذا العذاب ذا شو ذا السفري ايومي غا السفري اطاسك تسلمونا مغلال سيدي ربي فايد كيلا والسفري ما بغي واتمثل تيسماتين اثن الصفرحه غاني تسمكتيا كان اينو هني ذا هذه زميرنا جوفن ذي تزوره سيدي ربي وريف غرا القرح سي تزوره سيدي ربي وريف غرا القرح لما ننسان يتوقرح فوق فل ما لا تتوقرح ثلسان يلا يتوقرح ذيك جنوان خاطر وينك نقص فد ذا قرو الحماثيم لوسيفر الملك انتفاث يغلس ذاذا يفضايس اخميس يهود مزمر غادي يبويد ثلاثه من الملائكه يدس ما إلا وين يتوقر حن سيدي ربي ذا مزورو ما إلا وين يتواخذان سيدي ربي ذا مزورو أرسان سيدي ربي زمراك دينيا فاك دينيا بلي يفهمك يد ما لا توقر حظ يفهمك ميد ما لا توقر حظ فا دينيا غير الإنجليز خاص مكن خاص يتواخذا لما أنا سيدي ربي قيميران ديال الخداني شحال تي كان نتواخذا غان باراليزي وما كون مضر يتواخذا ضاي باراليزي هكا في الدفوس هنا يا لو كان الساعه سنا راسنا صوف ما لا تصدلي كاشي سا سي ان بروبليم ما كان فا غير بوري قيمارا كني خاص ما لذك خميس خاص ما كان ذي المحضرينس لما نريح في سنه يكمل شغليس يبغى يكمل تخلقتين سي خلقد يخلقد الميديك سوصل غار ومذان اي ساياس يسوي سيدي ربي يفغارا وكني سلسان اتسنا ثاب اكني قاعد في النساء ويفغارا وكانت سايش مزمر غادينيا اون سيباراسيون اكني المفارقه اكني تياش انت او كنت خلقيتي نستم زوروث جامي لا بروف تفوت
وقالت كان تخلقيت جوناز تولي دي جوناز ربي يخلقد دو فاسون يوكن امذان خاص ما الا حافي يقلحو ورتيقار حواشما ورذا السنان ولا شيث ورذا السنان ولا شيث زرا من المدين ننفاو السنان ايديني من المدين ننفاو السنان اياك الميذا سميه فوالا فاو دينا باللي ما الا وسنان ساكدين كل قلت اكي قرحو السنان ورقمار ربي مي مكتيد باللي تلسى ذبابك ناض جديك هكا ثالثه ادم سويس ايديو سلقر حكي ماشي كان دينا نولي باللي سيدي ربي ذي خلقيت ذي جوناز 3 نولي يا دي كونسيكونس ان كوني ذاني سي مسيحيين ونقبل راه غادي ندير لي كونسيكونس مي اون اي ريسبونسابل ما لا سوفرونس ثالثه على ليغليز مثلا لا سوفرونس ذاكي ماشي لا فوت ربي لا ما لا فوت ثالثه اسما كني ادم يديسيدي غادي يدير ان الرئيس على حسب الرئيس يانا غادي يبغوا غادي يدير اما ربي غيسيدي خلقن السنين تقلب فلاس سواث يرنا ماشي كان فلاس سنتان لما انا غاف خلقيت كليه ما الا تولي غساكي تخلقيت تقرح تيدير الطراذ تيدير لاز ذا شو تسباس انو تسباس فاون دنيا ذا عاصي ادم المسيح نايقلان ذي مقدس ضربين سليما دينس وري منارا اشادني نكوني اكستينا غيثلاوني كسر الفلاس مي رحنا ثاونا رقول قوطا ناس ماخذ ناس كان صغار زكزاو ذا شرادني ذقوني يقورن ناس تروم ثرا في اللي تروم غاف الدريان كنت دريان كنت ما الى المسيح وي منارا ما الى المسيح مزمر غادي يا رواثيتي وين ثواكاز ام كان دينيني نكوني غساكي ام كساكي وقبل غرا امكن كيني غساكين ذا مسيحي وقبل غرا تيتا مزمر غادي بيان سور ونتنا دارو كنا نتووث وكنا نفكن باللي نكون ذي سبيريتوال ذي روحانيين ماشي ذا نشتكي ولا شوني تنادي لما انا فاك ديني اوين دي تساعدين دي تقولني تمثكي فاك ديني ودخل فضاره اثماثن او تيسماثين موت كان دا شو دينا ثفرة من زوث نبطروس يخفو صارفا تصدرت في 12 1 بيير 4 12 13 ايما زوزن ورتوهم ثرا اماكن ظلامر يسوهمن يقلين يقيون دي ضرون ستمس دي ثمسها في ثمس يقتلي قلان جراون يوكنا كون جرب إناس يما زوج توهم ثرا نسوي باوتو ثغلت في اللي سي نورمال إناك توهم ثرا غافينون دي ضران غاف ثمس قايد قد تدايم يوكني اتجرب الايمان نون تصدر في 16 تكمل لي قراك فرحث لما انا فرحث اخطر انش لا ثبكين تسكيم ما تسكيم ذي لا ثابن المسيح فرحث ذم ذي الفرح réjouissez-vous contraire de la part que vous avez aux souffrances تشركم في الدم تشوفري من العتاب المسيح وذم لا ثبن المسيح ماشي لا ثبن المسيح لما انا وذم لا ثبن المسيح اثن تسيدير نكوني ذي ثروحتنا ذي تفكيونا اكيد يدر المسيح يوكن دا شو سيقال افان لو بوت يوكن كون وين تذم اتيلم ذي الفرح ميلا ادفانت يلدا المسيح afin que vous soyez aussi dans la joie وتزمير دارت تشاركض الفرحة راد يسن ذكوسن تغالين المسيح مالو تقبل ضرا لا ثاب التعتفض غاف يسم ذوذ من المسيح إلاق أتقبلض إلاق رات وهمض أنشتكين ضغضاس وستلاثة في إيفاد هضرا إيفاد ديني غاضاسكين يد يفدو أغضاسكين غاد يفدو مكن ثم نضس المسيح أسقسي نظن أنوا أكن كان يوم نسل المسيح غليت تفلاسور كنا بلا ما يرجى ثنت أنو كش من دي لا ثبا قرحان حسفير كلنا لا أغوري أكا ذلو هايم ثليضني قال زيارون بعد صب الداك السعر أنو قلنا ديجا كان كابا كان دي زيارون بعد يوم من كاس المسيح كمل إيه هو سيدي ربي نانيد بليه هو سيدي ربي أنو عرفت كافوس يقول تستحالة أقلاوك سيقسنا لا كي كداس درجة بدرجة لا كلاسونسور أمين يا ربي كنت صب الداك السعر أكيد يسالي ذا ساون إنك سيدي ربي وين يرفضن
يفرح سيدي ربي في كاس تاكونيت نهضر ديجا فلاس إوا كني قسان العتاب صفرح أولو مغلال سيدي ربي إوا كنا ذي زمار ذي زوخ نتا يتزوخو ستيكلينك ومغلال سيدي ربي يفرح مايلي قسان يقرحن ما هادي دي ثمس مايلي تقيمو ديم كديم ورتغلي ضرا يفرح يعني تزوخو السك يهدر فلاك زداتنا الملائكة تنس فهو كنا نمي كفودا نولي بلي ونخل فران سيدنا فهاد فكا سيني مذيان ذقوال سيدي ربي لا ثاب المسيح ويسين بولس انا دي ثنقتم زورث لو كا دو سانيور يسوع المسيح يمكن مثلا ماركيم ذي ثلاثتنا المسيح الى دواني يدير لنا كان ميديلو لكني لاسكار قلا قلي ذي عرضه ذي ناغي فادي يسدوا المسيح داخل الا دي من غير كان الا دي من غير يروحوا من بعد يفغار مصر اكسترا مي ان روماركين سي سكمي ديلو الالمين ذا سميك بوض 30 سنه براتيكمون ولاش الحاجه قلان توفق مي نورمالمون شغل اون في نورمال لكن ومن بعد يغضص ذكامان يرسد روح القدس كان الصفه تثبيرت عقلنت انواث ومن بعد شو دي قام كان متى 3 16 الا ماذا متى 40 بو 3 صدارين كانت تقوى ثارها ماشي ذا إن كان المسيح يتواضص سيدي فوس قوامان أثدي هن إجنوان فتحن أذغا يولا الروح سيدي ربي يرسد في اللاس أمت ثفيرت تصدر 17 ضغيون الصوت ينتقد سجنوان إناس واكين ذمي عزيز في الليل ذيك سجلا الفرحيو ذيك سجلا اللي يحسسينو ذيك سيثلا الرحمن مون افيكسيون سي بلوس كان امور ذي متى بعد متى 40 ذغا يسوع المسيح يبيث الروح نسيدي ربي غارون ظروفي وكن هذه تواجر ذغا يبيث ما فادينا بلي دوكلن متفقن ام ميتوك ذا الروح ذغا روحن وكن غاد مجرن مازال غادي نيغ ترى ذا مزورو لا ديكلاراسيون ان كوني ضاني ميدنيا ميكون سقسياس قلنا لانت سي ان ديكلونشمون مكن ديكتو من المسيح لو ديابل الشيطان هذا ونطروحين هذه السفد لا سكرينس وكني غادي يعرض اكي الصغلي وكيك يغضل الايمانينك يجي داك يجهد المسيحينك كان سيدي ربي يمناد ثماثينس سزمرت نروحينس ذوال ينس شي سخدم اول سيدي ربي ذي الطراذي تما كاردا كما او تما المسيح يتواضص دكوامان يتواضص ديال الروح بغا يكشم ذين دكواضاس مازال غادينيا ذي ثمس دوك جرب ما في غادينيا غير الانجليز وتقيما راه كان ديت سواثني نتغيلي غمكن المسيح يدر 40 يوم ذكر بوسانا كني وسانا ديك سوا جرب ضم بعد ذاين يغال ذاين يدومين كلش الي الاز ما فغي وكني ادنا رسول اخبار باللي غير من غير كواد يكشم في مسني كواد يكشم يتمثل 30 خاص ما الا ثقاشوش تينس ذا ميداي لما ناس مكنك سوا غضص يروح صن ظروف الميدا ميداي يسادان تسوعين وارنت مليح وكن يقدر كزانا تكير فاش تكي فاكنو غفراتي عفرانين 5 7 المد 9 ديك هو سيدي ربي وين كنت قسان تفكاينس يقدم سيدي ربي سي سوغانوك ذي مطين تزاليت ذو مجد وسيثر ذو سثر ايوا كنيك زيواني وين كنيك زمرن اثي سلك سي الموت يجوفز سيدي ربي على حساب انت كلينس تصدر في 8 اسكو زمر ما هي الدرم إنك وين كنت قسان انتو درتين زيد في كام يقدم سيدي ربي سي سوغانا فيك دي كرون كري يزمر حالو السلينارين المدنيس خاطر ولا شتن خاطر المسيح يسبا ذاي مانيس يتسرون زدتنو مغلال سيدي ربي ستيم الطين تزاليت ذو شفاء يتحليل سيدي ربي يتحليل فافاث فيناك وكني وينك نيك زمرن اثي سلك سي الموت لما انا سيدي ربي يجوفاز على حساب انتي كلي ينس تصدر في 8 فانا نركز في اللاس ابري يحفظ نتسان قلان دم ميت شخصين بوان سلاثة في قناثاف ضم بعد ما كني قاثف لا ثاف نيان ذي تقشوش السوسليت الميدا ميداي يسن الموت
تغالين سيكر الميتين ضغس تاوي لكن يغال سيكر بويد سيدي ستغنوال إيكي قبل السيد نسن ذا مسلك نسن ذا السبعة السلاك اللفذا دونك يغال وكين سلاثة في قناثاف المسيح يحفظ ثاغتين بوال إيوفافات ربي يجاو فازد خاطري يدان أكن يواث الحال ايوا الحركه انا كان ما كان شغل ما كان ذا مخلل يزرى ذا شو خدم المسيح لنا يزرى المقصود نس خاطر يرجع ثلاثه بين ثلاثه شو يرجع السلاكن تلسا ربي يبغى يمذن اكا تواسلكن سونز اكسبسيون ارجاز تنطوض مزم قرا كنت فوتو 30 الجنسيني ربي يبغى يعني قلان فلاس خدميت ذي المسيح يا ربي يوالان ذي المسيح نس سي المسيح السلاكن تلسا غير كليه تقيم دغار تلسا ومن بعد ذنتا ناضنتا أراي اختيارا ثانقت السنة لوقا 12:50 إناس المسيح لوك 12:50 إلا تم باتام يلا يون وغضاس إقلاق كيني غتسواغض الصغيس حرام من مراديو حرام من المغارين كمال جهات او كومبيان مو تارد كي سوات اكومبلي فغي غضوضا غار وين شتني غار ثقاشو شتني غار وين غورد تساولا ساني دي سولو مغلا سيدي ربي خاطر ساغي يوتنت مغلي خاطر ساغي يون يسوي ذل السلاك نتلسا ماشي نوحر فيه لا ثفا لا ثفن المسيح ماشي نوحر فيه فاك دنيا فام دنيا اكن لا ثفن المسيح ماشي وحر فيه لا ثافيت سنا ثفضك ما غوت ما كاين يبغوا الى الصنف ماشي نوحر فيه العظيم سيدي ربي ازمر حالي السلاك نتروحي جامي Ne te décourage pas. شحال تيكال نتغيلي الا ما لانت دي المعجزه المغالطه كاين هذا فوسن المعجزه ارا من يمذنن سي با فري سي فو ذا الكذب يزمر حال ثلاثه في سنه تفض يمذن دول انت كلينيك هذا من بلوني لن يذيك ثيكلي غتسدود تمخلف غفيان دلوها مامش قروني لا سكر ما كني قوالا ذا شو قدر المسيح غاف صليف ذا شو سينا مقاقض اشو سينا قد شيفني لاسكر ناس سارتنمو نبلشك وكين ذمي صار بين ضحكين إن قارنك جوستنا لو فيس دو ديو وكي بورتون اسكو تسوى افاك دينا ملك يا لقا كيس نحشام وذاو ذم ذي مخذيه وذيك دي زينه سين وكي سيد تضحكيا ذمي صنا ربي قلا ذمي صنا ربي ذي اللي صنا ربي لا وتشررات طرف قرارات لا ثبتنا تفض سيدي ربي يجايك ازاد يبغى يسان يسوي دونك هضران نفس دارنا كما ذي متى ما ذي فرنسا فران ذي لوقا هو كني غد ما كان شادنا غد ما كان ثلاث نقاضين باللي لا ثبكي ماشي حشا ان كوني كان لما يزوار المسيح ذنتاي قرصنا سالون كوني غنروح اثنثبا أكن يناثف نتسان أذ الناثف نكوني لو باتيم بومان نغفل ذو قمان يلاد أفال ذي الروح أثناش لما نغي لقنا لم باللي غفلكي نزمر ثني دير شحال تكال دي تودرتنا أكن يهدرن الرسول إمزورا يزمر سيدار بدي فقض أدي فقد مي بون دا يزمر أدي فقد ذكران تكون ثين دي تودرتنا أدي فقد وذي أو ذي فقد هذه يزمع حد السنين يزمع حد قرن ما ذي الوقات أنت سيدي ربي إيجاد إكشيني النار من غير سيدي ربي غكيفل هذه أو ذي أنو غكيفل وكنا تزمر أتمجرد وتسغلف ذو النار نيا يجي سول أتقفل سيسم المسيح يستزمر من الروح القدوس لو سانت اسبري لا دنيا بلي الروح القدوس يبغى وكنا خيفقس ايث مثلا يبغى وكنا يكون نروح نكمل غير زات خاص ما لنا دين ذك زغار نمطين سيدي ربي خصوص الغار ومكان ديه كانتا ولا قرا نكون ينسير كازن سلاو نقضى لياس ناسيني غثان ذنفا شحال كان اثمثن تسمثين تسفرين تغيلين الذنوبي قلان ديتو دارت نسن اكين ياس شفي اسمي مزيغز اللي غامشيش بو امبورت زلي غامشيش ناشو ميم سي هادي زعما زلي طمقرت فاك ديني غمالة توفض فضلتيك اللي تنضمض ربي يسمحك ذنوباتينك يا نارك ذا حقيق سيس من يسوع المسيح وتشنا ذرا غار فيه وتشنا ذرا ذا شو قلان فيه بو امبورت شو قلان فيه وساندي ذا من المسيح غافتو درتينك سمحناك ذنوباتينك الى هاي فاسي لاكتر دي جي كونتر نو اي نوك يكس فدا ذا اي نوك يكشر ذا ربي دم طبروس يسلخسيت دوك شيفو ذاك ذمن يسوع المسيح يصفطيتو يكلين ينسي كيما كذا صدقانيت اللي دي مقدس وتنا ذرا
وتنادى راز ديقض تيكلينا في منيك أكيد يهضر يسوع المسيح يناس إلاق تواغضصا إلا كتوغص حارة من المية إذا دينا بلي يبدا يسنكمال مزمر غادي غلاثاف ينس غاف الصليب إن كوني نبدا لاثاف أو موان لاثافنا سورة ديال المسيح يساسر إيوار ما لاثاف فضو زرضارا ميم با يواشو مي فاك ديني غلاثاف إنك يسان السر فاك ديني غيسان ثوافغا سي با بور ريان غافود من المسيح تسنا تفض سكربونا رايز ران سيمطين ثم جرينس سيسوغان من الفرح ربي يبغى ربي يبغى ربي يبغى راك زغدا في شغلك ادو غير لوقا 12 50 وكنا دينا كان يهضر ديال المسيح غفغضس وس ثلاثه تسيمانيس افغضس وس ثلاثه خلفن اغضس نيد كمان خلفن اغضس ديال الروح القدس كيما كان كوني مقلت كان دي مرقوس 10 39 مارك 10 39 ضغان المسيح يجاوب سن ينسن سيدت تسوم ثقبوشتني غرا سوا يرنات سواغضصم سواغضصني سويسرا تواغضصا هادي هدرين المدرينس يناس اينك نسوي ثقبوشتني لا ثاف ما يناد ناس غارثين مثل وسمكتين غايت مثلا سفرين كوني لا ياخذ البركه ما الا قنالم بلي ثقبوشتني ارزاقتي المسيح النغ يسوتر ثلاثة تكالي ناس سيدي ربي سبادي تفليه لما انا كان ديمانيس تيما دينس اومانمو هكا الصفه بومدان لما انا ناس توتفوا ناس سيدي ربي ماشي الفغي ولا ما انا الفغي خشيني يزران خاصة كوني تسوي غدلافون تبويا السماح لما انا فغي غنديني غدلا ثفنون مسمر غديني لا ثفن غير كين من لا يكسوا المسيح ترزقنا يقبل المسيح ولكن ينسى سويني الناثاب المسيح لنا غف صليب هذه اللي ذا البركه هي اليون ديال اليوث كيما كان زمر دنيا سل جروح ينس اسا نسا حلو إنك سكربونا راي سون سقدامنينو هذه سو سودرت فاك ديناك شينيك شاركني ناثير مثاكين وسمكتي تشودرت نسيد ربي تشمن دي تلقيتينك دي ثروحتينك دي فكي دي فكاينك سيس من المسيح فاك ديناك سودرت المسيح سزمرت خاطر سويت الايمان لما انا رزقت لما انا المسيح رزقت ان كوني شحال كان سيدي ربي يفكي غير المزيان ذا غني غنحلفو شحال كان سيدي ربي اماكن اغدياوين شاي دا غديوا غي صديق ذكر اللي حالات اماكن تقفوش ترزقان ترانسو اين تاغويت شحال كان ما فاك ديني غمالا تاكين غادي يقصد سيدي ربي اتادي فلاس سويت خاطري توكتب في مرقس 10 39 إنسات سوم ثقفوش تنين يسويغ تو لابوارا ماشي تو التون لما نادا سنوسانا دا تتسوض ارزاقت لما نغي الفايده ينك ذي الفايده بويد اراكي دي تولينا كيما غوتما اختار لاش دو كاين الصنف نوفال وستلاثه فلكي اكني في الدار المسيحي أتي دير ذاك الشيء ذي لوقات ذي تودرتينك ذي لوقات ذي تودرتينم أدني دير أوك دي مومون ديفيسيل أدن تادي أوك دون دي مومون ديفيسيل نزران بلي أكيد أقاشوش لو سوموم نو غضاسين ذي تمس لا تفقنا ثاب ذي غولغوتا ما كاينك توسمر غاف وميذاج السيد ربي يسوى لنا دسا المسيح سي مدينس يسوى دي وكني نكوني أكن من الله سيرجز نسلاوين أورن تساقوا ذرا لا ثاب أرن الناثاب ذو النار ذو يغدي خيسرس المسيح خاطر يدس أو كيدس سيسميس نكوني نستغلب سيسميس واحد nous sommes plus que vainqueurs nous sommes plus que vainqueurs en Jésus فاك ديني غتستغلفض بلا شك ما ماشي سا أزكى غتستغلفض خاطر سيدي ربي فيك سيكس تزمرتينس ورتساقوا ذرا النار عندك يسرس المسيح وتساقوا ذرا أصغر نمطين عندك نارادا ديالك دي قاردي زابور اللي خدت قلينا كون جو ترافيرسير دون لا فالي دو باكا ما يلي غرادا ديالك صغار نمطين ذا شو خدمه يقراك هو نسيد ربي جو لا ترانسفورم اون اون سورس دو بينيديكسيون انك اتسرغ ذا النار البركه اتسرغ ذا النار البركه الور جو ترانسفورموري اكنين تشا ميثاي يقلان داوسو غيتمثل تيسمثين يا راه شو قرا ميثاي نكون ساكين ذا شو ذا البركه نغسكي امين امي ذاك نقلان دنا لا نتسا يزكريت يغال ذا البركه هي اليوم ديالو ثمن نزيس
فاون دينا مالاد داد ديك شينا من المسيحيين ذوك زغارني مت ساتا زمرت لكن ساتا زمرت هكذا تزمرت وكتبدل اللي حالني وكني مذان دوالين لا مرني يقلبيت سيدي ربي غيرتي الفراكاني ذويت سيدي يومن المسيح اكي قلاقنا من نسوثا مغليكي وكنا نكمل غارزات ورنتا غدارا ولاش ذا شو ارا نقاد سيدنا غادي سيدنا ما يلي يقبل سفري ما يلي يقبل العذاب يزران وشو ايوان ما يلي سي مسيحينا خارقنت نكيني ساماريف ايوان ما يلي تسفري غزرار ذا شو سبع يومي سي بير سي اون سوفرونس دوبل ايوان ما يلي تناثف ديال نص سيندو ساره سر لا ثفا كي تناثف انا وسيغوني سينا سي ضربو ساره ما باسر لا ثفا كي تناثف قالوا تيني راسو مازال السن هو مازال ربي نورمالمون ادير ذا فوسي كتقلب في دوالين المعجزات اسيدي ربي درتينوض اد نقلض درت ذوذ مي وفا ربي غادينينا هاليلويا ودقارنا راه هاليلويا هكا ودقارنا راه هاليلويا شحال تيكال نكوني غايتمثل تيستماثين نتغيلين اكارا تضرو اما كنبغى يوكن نكوني غايسخدم من ربي يوكن اد نسفكن كان تزمرتنا هذه سيدي ربي غاديني غير الانجليز ايوا تمثل تيستماثين افهم بلي لا ثفينك سوء القناعه تصبحي تاكي غصه بلي لا ثفي تناثفض خاصك يقاروا ذاو خاصم يقاروا ذاو نيمبورت كوا ابا فاك دينا نيمبورت كوا راكي نقلن اش نيمبورت كوا كي غاسوس المرغوب نسيد ربي انا تشوفاركم يا با دو نيمبورت كوا ولاش لا ثاف ولاش لا ثاف عندنا المسيح وردي تشحلنا راه فلاك ما قلت كان شدنا اول سيدي ربي يا فراتي عفراني 12 تصدر تمزور ثلاث سنات ابرو 12 1 اي 2 نكوني غيهين المير دزين اطاسني نيغان ان كستاكم الذنوب اخي تشكيلن السهله انزل الصبر ذي قفردي دينجر ايك فتح سيدي ربي زدثنا تصدر تسنات انسو مو قلت كان انك اول نسيد ربي هين كونين ومتزين اني كان فاك ديال تيكلين حتى سنت مدن موت كان انك المين زيناغ دا كان اني كان الاق انا ذكر ذنوب اخي تشكيل السهلان ونزل تنزل كيما وحب السرا ازل كمل تيكلي ديال المسيح مول كان دا شو دينا تصدر تسنات ازل سون المسيح دي سوينك لو روغار فيكسي فير جيزو وسمو قولا راه غير كيما خاطر كيما كيسارق تيكلينك وسمو قولا راه غير ورقازيم نهار تمطوثينك خاطر نهار كيما كنا خاطرك سارق تيكلين لما انا مقل غير وين يفزن غير المسيح حزل وكذا المسيحين مقل غير المسيح فا دون لا ديريكسيون روح ولا تمغلينك ايون لو ريغار سور جيسو هناك تمغلين غير المسيح وينكن اكتوالين اكتراجون يزرب اللي تسرجوا الفرح الفرحة تترجو ديما كي قلنا ثاب ياثب لا ثاب نميذاي يقبل شمثنت الغشية يغال غار في فوس نتقال ذا ونسيدي ربي ديال شنينس فغير اتركز اون فو انو كفانا دي فرح فاك ديني الفرح مقرنا كي ترجو ذي القاعة كي لما مام ذي ثقرة المسيح يسان يزران يزرى ذا شاتي تراجون كيما كي قبل مازمر غادينيا فاك شيني داني غاسو تفضار سي الانجليز الما الزريض بلي لا ثبتنا تفض ماشي وحرفين لا ما نسيد ربي اكدي هكايا قد الفرح فيغسل الايمان اتولد الفرح ني يفغا ما كاين ذا كادو ربما كنا كيتراجو تلا كان بوند لا ماشي قالنا كاين لا بوند ني لا فان دو كورس غير ثقارني يفغى سيدي ربي غير تاتو مثلا دينا وزميران مزمرادين وزميران اكيني ماكر اكي تراجو على ما تزقر ذاك الشيء ضاق ديفك الفرحني ضام ديفك الفرحني المسيحي ولا الفرحني كي اون فو دو لا جوا كي لوي تي ريزيرفي يزرع ضاق دينا غير الفرحه كي تراجو نيوغار الفرحه فرحه ذكيه ذي لقاها يا نار ربي مازال كيصفرح لا ثافيني كي ساس ريما لا ثافيني كي تراجو الفرح بلا شك المسيح كي قوالا فنشتكي كمل انك يقفل ان لا تبع فمي ذاك يانا الرقمات يقيم غا في العرش في فوس نتقال ذا سيدي ربي تصدر ثلاثه انك مقلث
Considère en effet celui qui a supporté contre sa personne une telle opposition. إنك مقل ثواكين يقدرن الخصم ميان إمذان سفوس إمذان مقل الخصم إدي مقر مقل الخصم imitons-le. إنك une opposition de la part des pécheurs afin que vous ne vous lassiez point. إنك مقل المسيح حمشي يقدر لا تفينس إيواكنو تديكوراجي ضرا إيواكنو قطع ضرا لياس ne te décourage pas مقل غير المسيح إنك ne te décourage pas n'abandonne pas l'esprit روح نسيد ربك قال أحب السارة كملتك لي غير الزاد وتديكوراجي راكي دمقرا كينو مغلا سيدي ربي ذا الفرحة كي ترجونا تفروف لك سوا ثاكي ربي أقديفك الفرح ونتديكوراجي راكي ننتو ديكوراجي راه أنكمل فيك ليه أم ذياوي السين أدكفو أم ذياوي السين بولس غادي لا ثاب إزمر ذي لي ذي تفكا نو إزمر ذي لي ذي فروحتنا إزمر ذي لي ذي سايا لا ثاب إزمر ذي لي ذي كران تسوعين نغي إزمر ذي لي سطول تلي الذكية سكوذ مازال ذي القاعية كي أماكن لا الحاجة أيلين دلا ثاب دي ثودرتينك ضاق ديني غنشتكي سيدي ربي يتختارين ضاق ديني خاص ما إلا لا ثاب مازالت تسكركيرنا ثلا اون شارد هنا دولاد نولي ثورة خاص ما إلا لا ثاب كانت تسويض ضاق ديني ربك يسخص يرى لما نكسينا بولوس ذي الخصاصينك إثتيلي رحمينو ذي الخصاصينك إثتيلي رحمينو ضاق ديني أرجزكي يناثب مليح مليح نبلا ما إلا صوصفا في اللون إلا ذي القديش الرسول تصدر تكتا بلوتو 2 كورنتيان 12 7 10 الماء بولوس يهضر دغا في اللي حالين سديت فكا بولوس إلا وين ينطر يسان بروبليم فيزيك فاون دينا بولوس سقداشني وين كاين يتيدرن المعجزات وين كاين ديران الميتين وين كاين يسحلاني مظهر فاون دينا سيدي ربي يامذ يدر ان بروبليم فيزيك اون شارد يزول 3 انتكال إنا سيدي ربي لا نكس مناي جيماجين ابو برامك افافار بين ام كيني غساس حلاغي مضان نكيني نطر غيا مغلال سيدي ربي ام كاسا دهانين كيا مغلال سيدي ربي ام كاسا تام ضل سيديرا ديال الخصاصه كي زيد فكاينو سيدي ربي ازمر حال سلاقه فنتي مثلا هاكي سناني المسيح نسمع لا غام ميذ سيدي ربي صوب ذا في صليب ارس دار ذاك صوب دالقا ايوا كني انا من بلي مسار بيت الليل ازمر حال سلاقه فن بولوس نانا سامك شي نزمر ذا سحلو اتسحلو قبل مانيش أنا تقبل بروبليمينك بو امبورت ذا شوت ونزرارها اوروزمون ونزرارها ذا شوت ما كاين سيدي ربما كاين يسوساف لنا بو امبورت طون بروبليم فيزيك بو امبورت طون بروبليم مورال بو امبورت ما دينا مورال فا بلون بسيكولوجيك بو امبورت الاحساس تحسو داخل بو امبورت ذاك نيفو لا الخصاص تيدير ذاك ديتو شلتينك ضاك ديني يا ربي يدكي لا يا ربي زمرك يستخدم استزمرت مقرن سيس من المسيحين وسمو كل راه الخصاصينك بولوسو سينارا سيدي ربي الا ما تكسضي القرحكي الا ما فضر بالسحلاضي نروح هذا شر القبر الخير اسكو ناس نشتكي وسينارا نشتكي اكي قال سيدي ربي استزمرتي الساد خاص ما الا تسوى قرحه كملتي كلي غير الزاد في الشر الخبر الخير الشغلاكين تسوى تنافض الشغلي وين كينيا اي ناس بولوسيونو مسلاي يفز مليح مليح اسمها غراس تسوفي لا ناينو اكس كافيه تاينس كما كان يبغوا الا وطني الخصاصيك لا نيان المسيح سكوفاك وقت كافية هاليلويا آمين يا رب آمين آمين يا رب آمين آمين بو امبورت وفارن كومبلكسي باسكو كاين يخص غزرين يخص ساغو كورك الدنيا مي بو امبورت كيكمل عطيك ليا خاطر ربي حمليه اكي يقول حاب بولوس ينك بولوس نا با ذا ذينا ما كاين يفرات يا راس ديال مالنس اجمع حسيد ربي فات قيم كنت الليل اكن كيقيم بولوس ما كيقار خاصك ديال الحاجه انك لا ما تزمرت نزينو في الكايت لا فغي كتسيلي التاويل الخبار الغنوف الخبار الخير يا نذر ربح انت روحي نكينو مغلات سيدي ربي
اكي كيفا سيدي ربي غادي يدير بو امبورت لا سيتوياسيون نو اركازا كاين بولوسا كاين ماشي ويدير شحال كان نكون نتسو دي فو ريزونمون امذان ماشي صورهم كان يدير ماشي سواني لا نفرا لا مانا سمكولا ولا ديفرانس كيمي نسيدي ربي سكيمي نسيدي ربي بولوس ينعتاف فادينا بلي شحال كان نسمو نقول بولوس ما كان يزمر اما كان وثي خصوره ميديون وركاز لو فان دي غتولي ما تظلم زعما ما تخم كوميتود بيبليك ذي ثفرات سي سنه وذكورانتوس 11 سي 23 ما 38 دو كورنتيان 11 23 28 اتولي ملاثا في كناثا بولوس ذلو هيم يناكن كينين درغ ذاريان ما زعما دون لا نوديتي خص غلف سادي الشتوا ينغا يسميض لوزا ارويغ تيتي وين ارويغ لا ثاف تولي مثلو هاي مي خدم داكني يكتب داكن سيري لا ثفقنا ثم ذلو هاي الوسقنا غساكي اري قبلنا لا ثفني ما باك دينير ارجازكي خاص ما لا تووث ارجازكي خاص ما لا يخص ذي تفكا ارجازكي خاص ما لا رقمنت حقرنت الغشيه ارجازكي خاص ما لا اللوز خاص ما لا يخص لا ما نتزمرت نسيدي ربي تفكي ضد السيجري فاسنيس ديثو دارتينس اي الذي السبان البركان الجيال اركل ارسا بولوساكي اي فغا سيدي ربي وكني نكون اثيد نشوفو كيسي قال شويه مي زيميتاتور اكن بولوس يحسب مغلط كان اون بيداغوجي ادك فور سوان شتاكي سيزقلنا وتقرا ديك فور مي لا ثاف ذي اللاكول تايني لا ثاف ذي اللاكول السفري ذي اللاكول ترو ماركي من لا ثاف موت كان دي في فيليبيان 4:13 N'est que ce n'est pas en vue de mes besoins que je dis cela. Non, 11, 13. Philippiens 4, 11, 12. الناس ماشيين في الخصاصينو الدنيا غنشتكي خاطر باترك نختي ديجا كار جي ابري سوليني كار جي ابري فوالا كار جي ابري الناس خاطر يحفظها فرحه ذي السوات قويد قيليا الوسينا ذكي يحفظ ذي المسيح هذه فرح ذي السوات قويد قيلا انوا غور كان دي تشتكي ميم با دي زاليت غور كان دي سقرنا شو راسي دار بي افرح هكا انك جابري ذي لاكول سي ان ابرونتيساج مي فاون ديني غاركازا كيفوق في المذيا من المسيح الا لاباس به الا بيان مشاه الا ذا مسناو الا ذا يساتاول في خصوة شمك الا ذو فهيم ذوين يغران ذوين يتوسنن نبلا الشك وثي خسارة سي دون غروند فامي مقر توشلتين سوتي خسوارة لا ما نسمع جوالا المسيح يكفاوك شغلك سي فيني ما دواضا المسيح يزمر الحال سيدي ربي ينكن وقت الدرد زيك اثي قلب يوكنك يا ولا كولينس ناس مسانكي قادن لفندن مقل موسى يلا لاباس به موسى يلا ذميس قليس فرعون ذا سيتان برانس ذا قارون الا اكن ما سيدي ربي كين كيس دي ساولي قلبيت فلاس يشقا ثارون ظروف 40 طون ننتي قلان يسقداش اكلان يغال نتا سقداشنت ستيغ طن او كذا زمارنيك ستير مزمر غادي يغال ذا مكسا ذوك الظروف مي لو فان دولاش 40 سنه ني اثيلون يتيلارا مسني اسكو نمسفهم فاك ديني غلا ثبت سنا ثبت دلاكول نسيدي ربي فاك ديني غلا ثبت سنا ثبت يسا يسوين يسيدي ربي يبغى وكني غترى يسيدي لاكولينس وترى يسيدي وكن اكيد ياك يستخدم اكن يبغى نتا tu es dans l'école du Saint-Esprit انك j'ai appris à être content انك je sais vivre dans l'humiliation انك سنادي ديرا ذي الخصاص سنادي ديرا دي ثوانت عند دير ساني روحا حفظا اضروه حفظا غاض اللازا واو حفظا غاضروه حفظا غاض اللازا ذي ثوانتنا ذي الخصاص زمرة كلش دي يسوع المسيح لو فاندو دي دار دي لا كل كي جامي هذه فرح دي السوات قاد قيلا
ان كوني ما يلود نتا ديارا ذي لكل المسيح جامي نفرح اورك ربي يبغى ذي السواث عندنا لا اني اللي ندير كاز نشلاون اري يفرح عندي السواث كواد لي افرح حاج ما ذي السواث كواد لي ذي المزيه صور سيدي ربي افرح افرح ذي لكل سيدي ربي لا سوفرونس سي اون ايكول لا سوفرونس سي اون ايكول السوفريان ذي لكل فاون ديني غا سوفريان ذي الموخ ذي قول البولوس او كتقولون انا كنكوني ذي الاجليز الا كنفرح ثلاثه فينا انت ثلاثه خاطر كني قناثه في المسيح ذي الوادي نسورد نكوني انتو سولد على الناثاف ذا شو غدينا المسيح انك وين كن انك وين يبغى دي ثبان ذا شارع يخدم هذا يرثدامي ذاكي نصلي في نص يباس كولاس ذا شو قلنا غاف صليب اللقفات إيسوس فهن أغنزو أذبوز عند أذبوز هذا ما غفوذ من المسيح أذبي بغمي ذاينو وكان ذي ليا ذنبيا يا ربي غفوذ من المسيح الوسيقنا ساكين غير قبلنا ميذاك إنك المسيح مالو تقبل دارا ميذاك كي وتي ديار دارا بولوس يفهم ما كذا شو ديال فرات ثم زورت انت Thessaloniciens 6 et que vous-même vous avez été mes imitateurs et ceux du Seigneur en recevant la parole au milieu de beaucoup de tribulations et la joie du Saint-Esprit الفرح نسيدي ربي انواع السكين دينا يناثف نو ميم طون يفرح الحاجه تنقرديك فهم بولوس ذي الإشارة العظيمة ما كان شو أقداش بولوس يفهم ما كان شو دين فرات رومية 8 18 إنك لا تف يتناثف ثورة رومان 8 18 j'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour nous إنك يزمر غير السرسغ وذ وزنا لا تف يتناثف ذي الدنيا ثكين غفشو غير يتراجون دي الفدا فاك ديني غداين يفازن دي تقال ذا نار باك يتراجون اشحال تناثف ذاك نار تفرح ديكيني ما الا تناثف غا في سميس بيان سور اكن توقر حد القا نار تفرح ديكيني سي لا ميزور نظام ذا الكيلني ادي دما ما كان سيدي ربي يستثلي سيدي ربي تكثلي لا تفي تناثف فاك ديني غلا تفني تناثف في السرس ديال الميزان نتقال ذا حكون دغا فيونا كني نك ذا محبوس ذا محبوس الله زيكي محبس شد انت نكاس نسلا تاوينا كني ينقزولا كني بوزال ذا مسيح يسكركيريت اتس جيم از غافان فار بزاف اللي ثاكي اين فافار بذا نشتكي دي صحن وقاد هنا فافار بذ اللي بولتي مشطح كان كبوزال تي مشطح نكين مدف كان تم قراطه فافار بي ثاك فضيه فافار بي سكركيرا فافار بي ما داوش بو نكين فافار بي فايد نكين فافار بي ومن بعد تقلب السواس ضاق اللي فيديو سنة رومبلاصا مزواروني باش هو كاين شغل ثلاثة مليح إناس شاس نخمم يمحبس هكا دا يخمم إناس داوينو كيثيق زولني بوزال إناس على الميزان أسن تكتيلا غس الذهب ستادير تسرسنا كا الذهب ني تقلب فلاس زعما تفهميد أتصادم بعد يا ساي ناس فار بالفون دي سيد كي واحد هكا قنطار أبا فاربي ورتحركوك أبا فاربي ولا خاص مدد أكاس تقارن سيدي ربي ولا خاص مدد باسكو زريغة يا مغلال زريغة شي ترجون يا مالال الميزان ديالي ديالي هوب سيجني قلوارا ديال العظيمة سيدي ربي امين إيشان يسوياكي ورقزاكي أي بغاوك نثنسون كوني هكا سير مذوق مغلال سيدي ربي سير مذوق سلحف صادكيو لا بروشين فوت كي من لا غافاني خيانا نكوني Static,